الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، فإن الواجب علينا تجاه نبينا محمد عليه الصلاة والسلام هو الاقتداء به واتباع سنته. قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. كما أنه يجب علينا امتثال أوامره واجتناب نواهيه، لأنها وحي من الله. قال تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ويجب محبته أكثر من أنفسنا ووالدينا وأولادنا والناس أجمعين. قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وولده والناس أجمعين. كما يجب ألا نعبد إلا الله بما علمنا في الصلاة والصوم والحج وغيرها من العبادات، لأنه وحي من الله ويجب تصديق أخباره عليه الصلاة والسلام. نسأل الله أن يرزقنا الاقتداء به عليه الصلاة والسلام، ويرزقنا العمل بسنته ومحبته. ثم صلوا وسلموا على من أمركم ربكم بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم.